السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ ايوا الحمد لله. انا هنايا لقيتوني البنات جالسة كنطيب في الغداء. المهم راني درت كسكسو، ما شاركتش معكم، راني كنصب في الكسكسو، ماشي درتو، يلاه كنصب فيه. ما شاركتش معكم العطريه لحقاش تبارك الله عليكم راه كلكم كلشي كيعرف يدير الكسكسو، كلشي كله وطريقته وصافي. انا هنا غنشارك معكم على la journée ديالي وصافي، ماشي باش نوريكم طياب الكسكس، راه كلشي كيعرف ليه تبارك الله. راني هنايا رديتو. ايوا هنايا راه جالسة كنعمر في هاد القريعات هادو. En même temps الواحد ملي كيكون في الكوزينة يستغل الوقت ويدير الحوايج اللي نيت في الكوزينة باش ما يضيعش الوقت، surtout اللي كتكون هكا خدامه وما عندهاش الوقت ملي تدخل الكوزينة. انا الصراحة ملي كندخل كان بحال كنطيب، ما غاديش نبقى واقفة على الطياب وجالسه شاده يديا. المهم كنقضي حوايج اخرين، كنغسل المواعن، نحيد المواعن، نعمر بحال هكا القريعات ديال اتاي وديال السكر وديال الزيت وداكشي اللي خصو يعمر. المهم راه عطا الله ما يدار، ديما كاين ما يدار، ديما كاين ما يتغونجا في الكوزينة، ولا كنقاد شي بلاكار ولا. مهم ما كنحبش، ماشي كنحط، ماشي كنبدا نطيب وكنبقى نتسنى في الماكلة حتى طيب. الغدا كيطيب وانايا راه كنجمع وكنقاد شوية الكوزينة en même temps باش تبقى ليا ديما الكوزينة نقية وما تبرزطنيش. ماشي زعما انايا خصني حتى نبغي نخمل الكوزينة عاد نوض نقادها، مرة مرة كنقاد. ما عنديش انا داك التخمال ديال الكوزينة، زعما راني شي نهار كنخرج كلشي، كل مرة كنقاد بلاكار كل مرة باش كتبقى ليا الكوزينة ديما نقية وديما مقاده. المهم على حساب راها باش تكون لك مقاده 100%، ما تكونش مقاده في 100%، ولكن المهم 70% راه المهم ديما تكون 70% والفوق. ايوا البنات نخليكم معايا انا هنايا. شوف المهم راني غادي دوزو معايا النهار، غادي ندير الغدا وغادي المهم بزاف الحوايج. خليكم معايا. وهنا البنات راني درت له التفويره الاولى. انا الكسكسو ديالي راني فايته دايراه زعما شحال من مرة في القناة. المرة الاولى كندير له غير الزيت وكنحطو يتفور، كنحط ملي كنحطو كندير عليه الماء وكان المهم الماء بارد، وكنخليه يشرب داك الماء، نغطيه ونخليه يشرب داك الماء حتى كيشرب ليا ديك الميها، ونعاود نفحلو مزيان وصافي. كنديرو يتبخر يتفور التفويره الثانية. هنا راني خليت اللحيمات حتى طابو وكنزيد هكا الخيزو عاد ندير التفويره الثانية. Voilà هنا راني انا درت تبارك الله خير الله الكسكسو. La sauce ما درتش بزاف، ولكن سميتو السميده درت بزاف لحقاش ولادي الاكثرية كياكلوا السميده، ما عندهمش كياكلوا السميده والحيمه، ما عندهمش بزاف مع الخضرة. ايوا هنا البنات راني خرجت عندي هاد الفيطات هادو، خرجت نفركهم ونشرهم. الجو عندنا اليوم غزال مشمش وزوون، قلت ن profiter. جالسة كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو، حديتو مغزل. جالسة في الدار، جالسة في الدار اليوم ما خداماش، نقضي الغرض. مهم نقضي الغرض في الدار، مهم نحيد كاع الحاجة اللي خصها تحيد ليا نحيدها. وهنا هاد l'évier والله الا نفعني البنات. راني تنصبن فيه، حيت انا شحال من حاجة كنصبنها بيدي، ما كنديرش كلشي في الماكينه. المهم بحال هكا الزويفات ديال الماعن وداكشي، بحال المهم حتى les t-shirts وداكشي اللي تيكون فيهم هكا les strass وداكشي، كنصبنهم بيدي وكنشرهم. وجاني هاد l'évier هذا ساهل نصبن فيه وننشر، قريب ليا الجرده وكلشي، ومع مشمش الحال وزوين صراحه، كيعطيك l'envie باش تشقاي. Voilà البنات، نخليكم مع الفيديو، ما نصدعكمش بالهضره. وهنا رجعت راني حيدت التفويره الثانيه. هنا راه غادي ندير دابا التفويره الثالثه. راني كندير في الخضيره، المهم القرعة هي الاخرى كيف ما كتعرفوا باش ما تطيبش بزاف. المهم راني درت اليوم القرعة الحمراء، ودرت حتى السلاويه، كسكسو هذا ديال كسكسو كازاوي كيديروا فيه كاع الخضره. درت القرعة، المهم درت courgette والقرعه الحمراء. هاد القرعة راني جبتها من المغرب البنات، القرعة الرطيليه هذه كتسمى، غزاله، غير ريحتها بعدا باقا ما دقتهاش، ولكن غير ريحتها فيها الريحة سبحان الله، ماشي بحال ديال هنايا اللي كنشريوها ما فيها ريحه ما والو. هذه تبارك الله عيك كنقطع فيها والريحه طالعه. جبت قرعه معايا من المغرب. ايوا voilà البنات، هنا راني درت، نسيت الحمص ما رقدتوش البارح، alors درت غير الحمص ديال البواطه. وهنا كندير من الفوق كندير شوية البزار وشوية ديال الملحة باش نبنن ديك القريعه، ودرت شوية ديال الزيت، ودرت واحد شوية ديال الكنور من فوق الخضرة باش كيبنن القرعة، لان كتعرفوا القرعة كتكون باسله وهي غادي تطيب، ما غاديش la sauce ما غاديش يوصلها. صافي هنا راه ما كنزيد لا la sauce لا والو، حيت القرعة راه تبارك الله هي القرعة والسلاويه كيطلقوا الماء، كيزيدوا يطلقوا الماء، هنا ما غنزيدش. صافي وغادي ندير التفويره الثالثة. صافي هنا لحقاش درت انايا درت هاد السميده كثيرة، راني حيدت التفويره الاولى، حيدتها حطيتها هنايا، حطيتها في هاد ال bassine هذه، نفعاتني حتى هي هكا كبيرة. هذه البنات راني شريتها من ايكيا مشات لي السمية. ودرت التفويره درت النص الاخر يتفور، لحقاش درت السميده كثيرة، وعندي الكسيكيس عي صغيور كيهز عي كيلو، انا درت اكثر من كيلو. خصني ان شاء الله هاد المرة نمشي لبروكسل ناخذ شي برمه كبيرة، ما عنديش البرمة الكبيرة، عندي هذه كتهز عي كيلو. وهنا البنات راني طيبت الغدا وخليته، غطيته وخليته، مشيت عندي rendez-vous في ال kiné. شو عاد بالي نقط شعري. عندي rendez-vous عند ال kiné، غادي المهم غندوز la séance ديالي في ال kiné ونرجع معكم ان شاء الله. هنايا البنات شوف ال kiné حاطه هاد الفوطات. الناس كيجيبوا الفوطات وكينساوهم، لان دابا مع الكوفيد كيقول لك جيبي الفوطات ديالك باش تفرشيهم، باش ما المهم كل واحد كيجيب الفوطات ديالو يفرشهم باش كديري les exercices، وملي كتبغي تمشي كديهم. الناس ناسينهم، كاتبه بان راهم فوطات منسيين باش اللي بغى يهز فوطو. وهنا راني مشيت لل kiné ورجعت جبت الوليدات من المدرسة، ودابا راه كنسقي ليهم الكسيكسو. والكسكسو البنات جا كيشهي، واحد الريحة طالعه كتحمق. والصراحة راه درتو غير ديال الزربه وديال ماشي عطيتو وقتو ولا عطيتو الخاطر ولا راه غير بالزربه. كندير شوية الكسكسو وكنمشي نشقى وكنجمع. المهم درت شحال من حاجة في دقه واحدة، ولكن راه جا زوين تبارك الله عليا وصافي. شكر راسو. وهنا كيف ما كتشوفوا ها هو الكسيكسو، ما درتش فيه بزاف الخضرة، درت القرعة، خيزو، هذا السلاويه وال courgette وصافي والحمص ومطيشه والبصله. الله يجعل البركة، جا زوين الصراحة. voilà البنات، هذا ما كان في هذا الفيديو ديال اليوم. كنتمنى بان الفيديو يعجبكم وتبارطاجيو ليا la vidéo، وكنقول لكم شكرا بزاف على ال partage بالنسبة les vidéos الاخرين، شكرا لكم بزاف. وكنتمنى التوفيق لكاع البنات اللي الله بادين يا ربي، الله يسهل على الجميع. وشكرا لكم البنات، وكنقول لكم نهاركم مبروك وسلامه، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. سلامه.